مرحبا، أنا وعامر متحمسين كتير لأنه وصلنا لأكثر من 100,000 معجب على صفحة الفيسبوك ستروس TV. هلأ رح نحكيكم نشكركم واحد واحد. عامر خلينا نبدأ مع أول معجب على صفحة فيسبوك. هذا. ألو، أيوة يا فندم، أنا وزميلتي من قناة ستروس حابين نشكرك شخصيا على إنك من أوائل المعجبين بصفحتنا على الفيسبوك. يا ماما. ماما. رهف زميلتي. حلوة. شو طبخة اليوم؟ طبخة يا ماما النهارده؟ محاشي. okay هجيبها لك على العشاء. يلا نكلمك بعدين. خلاص يلا. يلا bye. مين التاني؟ ماما.